السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ اش خبركم؟ نتمنى تكونوا كلكم بخير وعلى خير يا ربي. اليوم رجعت لكم فيديو جديد كما العاده. غادي نعاودوا انتقاد في القناه غنيه عن التعريف كما شفتوا، يعني متبعين القضيه ديالو الكوبل الشمالي. خليكم معايا وخليكم معايا حتى لاخر الفيديو. ما تنساوش ديروا لايك للفيديو وديروا شي تعليق زوين. اللي غادي يقول شي حاجه زوينه مرحبا، واللي غيقول خايبه يخليها عنده يحتفظ بها لراسو، ما كلاش يضيع وقته. هذا هو اللي كاين. بارطاجيو الفيديو مع الاهل والاحباب الى عجبكم، طبعا هذه حاجه طبيعيه. الى عجبكم الفيديو المهم خليكم معايا على بركه الله. انا غادي نجيك شلا ما يتقل يا خونا في الله، شلا ما يتقل. انا شفت واحد اللايف ديالو، رجعوا له خوتي، حطوا واحد الاخ حط واحد اللايف ديالو، سمحوا لي. شنو كيقول فيه؟ كيقول حنا ناس لاباس علينا وتزادينا لاباس علينا. المهم السيد زاد بالمعلقه ديال الذهب فمو. هذا هو اللي كاين على داكشي اللي هو هادشي كيقولوا فمو، ماشي انا اللي قلته. يعني لاباس عليهم، عندهم الاراضي حيطان وميطان ديال الزيتون. المهم حنا جايين بصحتك وراحتك. عندهم فرمه في الصفرو هو وخوتو، جوج خوتو، هو وخوتو الولاد. المهم انا ما عرفتش واش عندك اخويا فرمه، انا سمعت غير بانك كتمشي عند الفقيه الصفرو، هادشي اللي سمعت، والعلم عند الله. وانت دابا انت خرجت بالفيرما عندكم في الصفرو. المهم ودار الطوموبيل وجاب حالو من تطوان، غير هرب من المشاكل. السيد عاش في تطوان وكبر في تطوان داكشي، ولكن هرب من تطوان وجا لبني حميد، يعني هارب من المشاكل. حتى هو راه عاش مع الشمكريه وعاش بزاف. المهم تما كتعرفوا الشباب يعني يعيشوا يعني شلا حوايج. المهم الله يعاونو. كيف افتخر بها بانه السيد دخل الموطور لبني حميد كي داير، هو اول واحد. المهم يعني السيد فيه تفوحت من صغرو، فهمتي؟ السيد كيبان عليكم من صغرو. انا غادي نجاوبك. مين انت عندك الفيرما في الصفرو وعندك خيرك وخميرك، علاش ما كتبينش كدير الخير من ديك الفيرما؟ فين مشات ديك الفيرما؟ يقول لي ومن عندكم الزيتون حيطان وميطان. علاش انت خرجتي بالفيديو كتصور البريملات ديال الزيت اللي باقي لك، كتقول ما كرهتش المشاهدين فهمتي؟ ما كرهتش الصراحه شي بركه ونشري بها شي فيرما ونصدق منها، نخرج منها العشور. ايوا خي صدق من داكشي اللي عندك. انت شاري طوموبيل اخر ما كاين، وهذيك شري بها الفيرما وصدق على الدراوش. اذا انت شنو باغي؟ انت باغي مصلحتك، لا تكذب على الناس. حتى لاين انت جالس كتباها على الناس وكتقول واحد السيد دخل عندك قال لك الخير ما تباهاش به، دير الخير لوجه الله. شنو قلتي له انت باش جاوبته؟ تبارك الله وجهك قاصح، تبارك الله عليك، لان عارف مين انت بخيرك وخميرك. علاش داير اليوتيوب؟ مين انت برزقك وعندك الخير غير فايض؟ علاش داخل الفيسبوك وانت كاع المواقع ديال السوشيال ميديا دخلتي فيهم؟ داير الفيسبوك، داير بناتك في التيك توك ومرتك، داير اليوتيوب، داير كل شيء وصافي. فهمتي؟ كاع مواقع استغليتي الشهره ديالك، الشهره بان قناتك طالعه، ودخلتي في جميع المواقع وحل جوج قنوات. فهمتي؟ ودير غير واحد القناه، هذيك القناه اللي عندك زايده هذيك خاصه للعمل الخيري. تقول انا المداخل ديال هذه القناه غادي نخصها للعمل الخيري، غادي نديها للجمعيات ولا ندير العجزه. عط الله ما يدار. فهمتي؟ عط الله فين دير الخير وبلا ما تصور وبلا ما تفوح به. ما شفتيش الناس داروا عمليات؟ ما عرفش شحال من شخص مسكين، الناس المسنين دار لهم عمليه ديال باش يحيدوا الجلاله وما بان ما والو. دار في سبيل الله وخلاها صدقه جاريه عند الله سبحانه وتعالى. انت شريتي غلبه درتي لنا حاله، الا شريتي الشارجم كدير حاله، الا عطيتي شي واحد بواطه ديال الرغيفات ولا شي حاجه حتى هي كتصورها. شوف رحنا عيقنا بك. بركه عليك من الاستحمار ديال الناس، بركه ما تمثل وبركه. دابا انت وليتي دابا كتصور في الفيديوهات ديال الطبخ، عرفنا مرتك حادقه تبارك الله،
والمغربيات كلهم حادقين. شتي المغربيات كلهم حادقين. في غتبان مرتك راه تبارك الله كل شيء عنده خير في دارو. والحاجه الوحيده اللي ما كتعجبنيش فيكم هو يعني كديروا فهمتي، كطيبوا كتجلسوا كتشهيو في الناس كتاكلوا لذيذه وراه حشوم عليكم. راه كاين ناس موحمين، كاين عيالات اللي موحمين مساكين الله يحسن عوانهم. انا كنقول لكم شوفوا الموحمات عندكم تدخلوا لديك القناه، فهمتي، عندكم تدخلوا لديك القناه لان جالسين كيطيبوا ويشهيو فيكم. غادي يرجع لك. وقلتي واحد الهضره غادي يرجع لك. انا قلت لك شلامين تقال. قلتي عندنا الديور في مرتيل العمارات، ما قلتش غير الديور، عندنا عمارات في مرتيل وعندنا عماره معشم فيها غير الطيور. عندنا عماره معشم فيها غير الطيور، ومن عندكم عماره معشم فيها غير الطيور. هز ولادك وسر قريهم في المدينه، هز ولادك وسر خدم عليهم تما. عط الله ما يدار. اش جالس كدير في الدوار؟ اش جالس كدير في الدوار اللي فيها غير الكحط والنحط وانت جالس؟ وسير تما وقري وليداتك. المهم هادشي اللي كاين. وغادي نرجع لك انت ناديك يا خونا في الله اللي جالس كيبوس له يدو كتبوس. كنقول لك سير بوس اليدين ديال باك اللي كبرك فهمتي، اللي كبرك ورجعك راجل. بوس اليدين ديال امك والراس ديال امك اللي تعذبت عليك وولداتك وتمحنت. هذيك هي اللي تستاهل تبوس لها يدها وتبوس لها راسها وتبوس لها رجلها. اما هذاك راه غير كيستحمرك، راه باغي يربح على ظهرك وانت ما عايقش. السيد راه تسالاولو دابا، رجع غير للطبخ. تسالاولو ما بقالو ما يدار. مشات له يعني مشاو له محمد وراضيه، مشاو له وبقى يقلب شكون هذا الدرويش اللي غيطلع به القناه. فهمتي، سير دبوس الراس ديمك والراس بابك وخليه عليك. ولو كان هو فيه الانسانيه ديك اللقطه اللي انت بوست له يدو ولا بوست له راسو كان يقطعها ما يبيناش للناس. زعما ها انا الناس كيعبدوني كيبوسوا لي راسي وكيبوسوا لي يدي. كنقول لك لا حول ولا قوه الا بالله. والله العلي العظيم الا طيحت بالقيمه ديال الرجال. انا ما عمري شفت شي راجل كيبوس اليد ديال راجل واحد اخر في حياتي. كنشوفوا حنايا بعداك حنا في جباله، تحيه الناس ديال جباله الرجال الاحرار كيبوسوا اليدين ديال باباهم واليدين ديال يماهم. هادشي اللي تربينا. ما عمري شفت انا خوتي ولا عمامي ولا هادي كيبوسوا الراس ديال شي راجل ولا اليد ديال شي راجل. ويلي على شوهتو بالرجال الجباله. والله الا شوهتو بالرجال الجباله. واش غادي نقول لكم؟ الله ياخذ فيكم الحق. من هاد المنبر غادي نقول لك بركه بركه. وحنا هادشي كامل الهدف ديالنا ما هو لا قناه لا حتى حاجه. الهدف ديالنا غير نبينوا الحقيقه ونبينوك بانك انت غير كتستحمر الشعب، ونبينوا الناس فهمتي ويعيقوا شي شويه المشاهدين والجاليه بان ما تبقاوش تصيفطوا رزقكم هكاك. فهمتي هذاك السيد راه غير كيستغل عباد الله وكيسعى بهم. الا بغيتوا تعيقوا مرحبا بكم، ما بغيتوش تعيقوا شغلكم هذاك. حنا بينا لكم كل شيء وريناكم هذاك السيد اش كيسوى. الله يعاونو. ما كنحسدوش بالناس اللي كيقول لك راه كتحسدوا. خوتي راه ما كنحسدو حتى حد. علاش غادي نحسدوه؟ كنحسدوه واحد كيستحمر في عباد الله. غادي نحسدوه علاش؟ بان كيجيب عباد الله ويصور بهم والنص الفلوس كيديرهم في جيبو. راه كانت واحد القناه راه خرجت هضرت عليه، ما عرفتش كنهضر واقيلا غير في الانستغرام. انا كانت قالت لي الاخت ديالي اللي معروف بنوفل، اللي يعني سميتو نوفل ومعروف بصوفيا الطالوني. بغيت هذيك صوفيا الطالوني الا سمعني، واخا راه قناتي محال واش هادي، الا سمعني خرج ووضح لنا هذا الشيء بانك قلت كنت صيفط له الفلوس بان هذيك السيد غير كينصب على الدراوش. يلا خرج وضح لنا خويا اختي صوفيا الله يسهل عليك، اخويا نوفل الله يسهل عليك. قلنا هذا الشيء واش بصح كاين ولا غير مجرد اشاعه. حنا بغينا هذا السيد نبينوه على حقيقته، والجاليه اللي صيفط شي حاجه يخرج حتى هو يقول لنا ويوضح ويعرف فلوسه فين مشاو. هذا هو اللي كاين. خوتي حتى لهنا غادي نقول لكم تهلاو لي فراسكم. الى فيديو قادم ان شاء الله. نتمنى نكون خفيفه وظريفه على قلوبكم. انا راه ما كنحسد حتى شي واحد، ما كنكره حتى شي واحد، ما عندي فهمتي ما معديه حتى مع شي قناه. الحمد لله حنا كلنا اصحاب القنوات.
كنا كنبغيو بعضنا، ما عندنا يعني الكراهه مع واحد، ولكن حنا كنتقدوا وكنبينوا الحقيقه ديال ديك القناه. كنبينوا لكم الحقيقه، علاش؟ باش حتى هو يحبس من هذا الشيء وما يبقاش يستغل الناس. هذا هو الهدف ديالنا حنا. الهدف ديالنا هو ما يبقاش يستغل الناس الدراوش، ما يبقاش يديرهم طعم في يده. هذا هو الهدف ديالنا، ومازال غادي يبان لكم بزاف ديال الحقائق اسمحوا لي. مازال غادي يبان لكم بزاف، لان هذاك السيد طغى اكثر من القياس. وخير دليل هو انه كيبان على عباد الله وكيحرض القنوات ضد ولد عمو محمد وراديا. كيحرض عليهم القنوات باش مساكن ما يطلعوش، باش يبقى هو الوحيد اللي مسيطر في تما في بني حمد. انا كنقول لك الارزاق بيد الله سبحانه وتعالى. لو كان الرزق في يدك انت كوراك قطعته على الناس، فهمتي؟ لو كان الرزق في يدك كوراك قطعته، لان قلتي واحد الكلمه، انا كنربح قدا وقدا. راه كاينين قنوات كيربحوا 10 المليون، كاينين قنوات كيديروا الخير كتار منك، كاينين قنوات فهمتي ما كيبينوش ديك الخير، كيمشيو يديروا الخير بلا ما يبينوه. ولكن انت شنو نقول لك، راه طغيتي اكثر من القياس. نقول لك الله يهديك، الله يهديك، والله يبين فيك البرهان. هذا هو اللي كاين. حتى لهنا خوتي غادي نقول لكم تهلاو لي فراسكم، الى فيديو قادم ان شاء الله.